السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين عاملين ايه؟ يا رب يكونوا بخير وصحة وسعادة وهنا يا رب العالمين. شايفين الجمال ده؟ الجمال ده من حاجة تجنن، من بطاطا. انتوا عارفين البطاطا دي فوائدها عاملة ازاي؟ يعني لو محدش بياكلها انتوا هتأكلوها له من غير ما يحس. والخبز بتاعها ده طري جدا جدا جدا، ومن غير سوائل، ما حطيتش فيه اي سوائل. يعني عايزة أقول لكم إن البطاطا دي يعني فيها عناصر غذائية مفيدة وألياف وفيتامينات ومعادن ومضادات أكسدة، وفيها فيتامين ألف بيعزز المناعة. بجد جميلة جدا جدا ومفيدة جدا جدا، علشان هي بتحتوي على نسبة عالية جدا من فيتامين ج وألف. بجد لأ، يعني جربوها بالطريقة دي. حلوة أوي، أوي، يعني هتفرق مع اللي مش بياكلها، هيستقبلها وهياكلها بالطريقة دي مع أي حتة جبنة، نوتيلا، حاجة حلوة، مربى، جبنة كيري اللي هي الكريمة، أي حاجة بتتفرد عليها قشطة. بجد ما بتقولش لأ لأي حاجة. بصوا كده، احنا جبنا البطاطا، الكمية اللي عندي كان عندي كيلو، جبتها وباضيف ليها دقيق واحدة واحدة. أنا حطيت 5 كوبايات، بس برضه إحنا بنضيف ليها كوباية الدقيق حاجة، حاجة، علشان آمم يعني ما يفرقش عندي الدقيق أو عندِك أو أي حاجة، فأنتم تبقوا محددين أنتم عايزين القوام زي اللي أنا هاوريه لكم دلوقتي. أنا حطيت بتاع 5 كوبايات دقيق، تمام كده، بس مش كلّه طبعًا هيبقى زي بعضه. يعني بنسبة قليلة جدًا ممكن يطلع لأ، فأنتم خدوا بالكم بس من النقطة دي. أنا باضيف كوباية، كوباية، وبادعك كده وباهرس. أنا ما حطيتش أي حاجة خالص لغاية دلوقتي، هي البطاطا هرستها، كيلو البطاطا، وبعد كده باضيف ليها الدقيق. البطاطا دي عايزة أقول لكم إن هي كانت يعني عندي في التلاجة، مش عارفة أعمل بيها إيه كل يوم. طب الولاد أعملها لهم، أنا كنت عاملاها لهم على البخار، لغاية ما جات لي بقى يعني بجد الفكرة دي لطيفة أوي والله، حلوة أوي. قُلت أنا هاجرّب حاجة، وبجد لو نجحت معايا يعني هاقول لكم عليها على طول. فبجد كانت خطيرة. دلوقتي أنا حطيت عندي معلقة كبيرة من الخميرة، بعد ما حطيت ال5 كوبايات. بُصّوا أنا وصلت للقوام اللي إحنا شايفينه ده. 5 كوبايات دقيق على البطاطا بتاعتي اللي أنا هرستها، ومعلقة خميرة، ونُص معلقة baking powder كبيرة، أو معلقة صغيرة baking powder، يعني أقل كمان شوية، لإن أنا ما حطيتش كتير عشان أنا حاطة خميرة. بس، وبعد كده في الآخر خالص بالِم العجينة بمعلقتين ونُص سمنة، بس فقط لا غير. أنا ما حطيتش سوايل كتير، يعني أنا يعني السمنة بس، يعني ما حطيتش لبن أصلًا، ما حطيتش مَيّة، ما حطيتش أي حاجة. هي البطاطا بتاعتي والدقيق وبس. زي ما إحنا شايفين كده أنا بادّيها عجنة حلوة، لغاية ما تبقى اللي هي إيدي اللي باعجن بيها، بتلزق شوية، إنما إيدي التانية ما بتلزقش. أنا حطيت شوية دقيق صغننين كده عشان يلمّوا العجينة معايا، لإنها طريت أوي ما شاء الله، فكانت طرية جدًا. بُصّوا، بُصّوا إيدي التانية اللي هي إيه، ما بتلزقش لزق أوي يعني. البطاطا فيها قطع صغننة كمان كانت فاضلة، يعني عايزين تهرسوها أوي، أوي، يبقى اهرسوها أكتر من كده. أنا كنت يعني مش هارساها اللي هو هرس جامد جدًا. حطيت كده على الوش بس سِنّة دقيقة عشان أطلّعها، أبتدي أقطّعها وأخلّيها تريّح شوية. أنا ريّحتها بتاع ربع ساعة بالضبط، يعني مش أكتر من كده، مش اللي هي أسيبها تختمر، لإن هي مش هتختمر عالي زي الدقيق العادي، علشان طبعًا ألياف البطاطا، والبطاطا كمان كانت كميتها كبيرة. تمام، فخدوا بالكم من النقطة دي. أنا قطّعتها كده على حسب الكويرات اللي أنتم عايزينها، يعني الحجم. بُصّوا أنا هاحطها في الصينية بتاعة الكيك، يعني الخبز، وباحط على وشّها كده حاجات بسيطة زيت علشان ما تنشفش بس منّي. بس كده، أهو. كنت باحط كذا واحدة، لقيت هتبقى كتير جدًا، فقُلت لأ بلاش، فاخلّي الباقي كده أقطّعه وأحطه زي الصوابع في ال القالب يعني بتاع الEnglish cake، علشان يبقى معمول بطريقة لطيفة يعني. هو أصلًا أنا يعني في الآخر ما طلعتهولكمش عشان هو خلاص يعني كان اتاكل بالهنا والشفا، فكانت الدنيا خلاص تمام يعني. بس كان طعمها لطيف أوي وحلو أوي، أوي، طرية جدًا، جدًا، بجد، وكان طعمها ظريف مش وِحِش. تجربة لطيفة ومفيدة، و هتجربوها كتير جدًا.
حلوة أوي، أوي هتعجبكم. حطيت هنا على الوش بعد ما سِبتها كمان ربع ساعة في صينية الخبز زي ما إحنا شايفين ارتفعت كمان شوية، حطيت على وشها لبن. بعد ما حطيت على وشها لبن، أنا دهنتها كده بلبن يعني بلدي أو لبن عادي، أي لبن عندكم، ما باحبش أحط بيض يعني عشان ما تبقاش زفورة باينة شوية، وبعد كده باحط سمسم بقى على وشها، أهو. بجد اتجنن وكانت خطيرة أوي، بجد أنتم هتشوفوها دلوقتي. fluffy أوي من جوّه، طريًا للأطفال اللي مثلًا لسه بيبتدوا ياكلوا، فبتأكلوهم حاجات زي كده اللي هم عندهم سَنة مثلًا، ف فلأ لطيفة ومفيدة جدًا، وكبار وصغيرين مش شرط أطفال يعني، هي لينا كلنا مفيدة أوي. أتمنى تجربوها و وشوفوها بجد بُصّوا يعني طرية أوي، أوي، أهي بُصّوا كده. ممكن تعملوها كلّها أصلًا في صينية كبيرة أكبر من اللي أنا عاملة فيها، بُصّوا عاملة إزاي، زي الكيك بالضبط. بُصّوا قلبها ولونها أصلًا قلبها طري بيروح وييجي كده، وشّها من فوق أنا اديته تحميصة بسيطة عشان بيبقى طعمه حلو أوي، بجد حلو أوي، أوي. بُصّوا عاملة إزاي، تجنن. جرّبوها وهتعجبكم وهتدعوا لي بجد والله، ولو عجبتكم ما تنسونيش بقى بلايك وسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد مني. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا حلوين.